La famille، شوف شوف، باش كنقول لكم الزهير راه خويا. شوف، هو راه ما كاينش، هو راه ما كاينش. هاي جداه معايا، حاجة بوا كلشي، هو ما كاينش. دخلت نصلي العشاء في دارو. ما خويا الزهير، واخا انت ما كاينش، راه انا في داركم. الله يحفظك اخويا، الله يحفظ، الله يرحم الوالدين، امين يا ربي. باش كتعجبني انت، اللي بغى يخدم يخدم، اللي بغى مو ما تنعس. لا، ناس والله. والله تسولت الوالدة، قلت لها زهير خدمت واحد bricoleur، وتقول لي راه كان ناعس. دابا انت صيفط لي message نحطو هنا، اش قلتي لي؟ اه، قلت لك كاين شي bricoleur داو ناشفه. جاوبتك في البلاصه، قلت لك اجي عندي، فينك؟ عيطت لك boîte vocale. خويا، عيطتي لي ولا ما عيطتيش ليه؟ عيطت ليه. ما تليفونو؟ طافي، لا ماشي يجاوبش. ما تيجاوبش ياك؟ كنتي ناعس. خليك معايا على الخط. راه قلت صافي ما جاوبنيش، خليني نطلع نعس بحالي. اه، هادشي اللي كاين اخويا، ناعس. يوسف، سبقوا ليه، سبقوا لي livraison، ندير معاك plan. انا نخلص في livraison دابا، دعوه ناشفة ياك؟ اه. كاين قدام يوسف، نكون محتاج شي لعيبه، نعيط لك ما تجاوبنيش. لا والله شنجاوبك. تقضيها لي وترد لي فلوسي. صافي، يلا هاك، ها انت 400 ريال، خذها حبيبها الغرض. نعيط لك شي سخره لقاك ناري مزيانه. صافي. شوف. هاي هاي، السلام عليكم خويا. شرفتي. هاي الامانة الشيخ. نعيط لك ما تجاوبنيش، دبر عليها. صافي.